طاجن لحمه بلسان العصفور، عايز اعمله برضو بمزاج وبحلاوه، بمزاج وبحلاوه. عندي اللحمه بتتسلق اهي بقالها بتاع نص ساعه، وعندي نحمر دلوقتي لسان عصفور حمرناه اهو، بس عايز اعمل له التحبيشه الحلوه بتاعته الجميله. دي بصلايه، وادي التوم بتاعي. برضو عايزين نعمل حاجات حلوه وجديده. بحب احمر جوز الطيب والتوابل مع الاكل. اهو ونقلب براحتنا. ده الكرفس بتاعي وده الكرات. نطلع باللحمة بتاعتي كده. موزة، عايز كله يتجانس مع بعضه. حبة فلفل حار، فلفل اسود وملح. الريحة طالعة، الله أكبر. دي الطماطم الفريش. لازم اغطي. كده اروق بقى الدنيا كده. وعندي الطاجن في الفرن. ده عايز اقل حاجه تلت ساعه. ده الطاجن بتاعي. اهو يا باشا،